ثلاث شباب سوريين بيدخلوا على مطعم بألمانيا، مطعم مغربي. اللافتة اللي محطوطة على خارج المطعم فيها 2 متر، 2 المترو على 40 سنتيم، فيها spécialité marocaine كبيره. بيجوا بيتعشوا فيه وبيصوروا فيديو على التيك توك، والفيديو حقق مشاهدات فوق المليون. بعد مدة بيجوا نفسهم صوروا عم بيحكوا ان هذا المطعم جزائري. بيجوا جماعة الجزائر يلي بيحبوا الفتنة، يلي بدهم ياخذوا الشعب على صفيح ساخن. عتيق بن شيقر الإعلامي المخضرم المغربي حاليا هو بألمانيا. أنا طلبت من الأستاذ عتيق، قلت له ممكن تروح تصور لي بنفس المطعم وتعمل لي استجواب مع صاحب المطعم؟ قال لي تكرم عينك، بدكم مال تفضلوا مال. هدول الشباب ما بيمثلوا غير نفسهم، ما بيمثلوا سوريا نهائيا ابدا. فلذلك انا انحطيت بموقف محرج. شو يلي صار؟ يسعد اوقاتكم اصدقائي الاعزاء، واهلا وسهلا فيكم. لاول مرة انا بدي اعمل فيديو وبكون محرج فيه بموقف لا احسد عليه نهائيا. هلا بتعرفوا ليش؟ اول شيء من جمهور قناتي كثير انا خجلان منكم، ومن المغاربة بشكل عام. ثلاث شباب سوريين بيدخلوا على مطعم بألمانيا، مطعم مغربي، مغربي أصيل، بيجوا بيتعشوا فيه وبيصوروا فيديو على التيك توك ان هذا المطعم مغربي، حكوا على الاكل تبعه وحكوا على الطاجين وحكوا، والفيديو حقق مشاهدات فوق المليون. بعد مدة بيجوا نفسهم، كانوا أول مرة أجوا ثلاثة، ثاني مرة أجوا اثنين، بدهم يقعدوا على نفس الطاولة. قالت لهم البنت الجرسون اللي هنيك، قالت لهم هي الطاولة لأربع أشخاص، يعني فيكم تقعدوا بغير طاولة. أصروا إنه يقعدوا على نفس الطاولة، بالفعل قعدوا على نفس الطاولة. شو يلي صار؟ صوروا وشفنا الفيديو، وهلا انتم بتشوفوه كمان، عم بيحكوا ان هذا المطعم جزائري، هذا الاكل جزائري، سموا كل شيء، هدول العادات والتقاليد، وهذا الشاي صحراوي. وهلا انتم بتشوفوا الفيديو، شوفوا الفيديو برجع لكم. بعد ما ربح المنتخب المغربي وتأهل للدور ال16، فقلت لاحتفل انا الثاني على طريقتي وانطلق لجرب الدايت المغربي. بلشت اول شي بالطاجين، وفتت فتي بعدين بالكسكس المغربي، ونهيت هالوليمة بالمحالي المغربية، شاي المغربي وعسلامة. اليوم رح ننطلق على المغرب العربي لنجرب الدايت الجزائري ونغوص بهالاطباق الجزائرية. فبعد ما دلقت الصوص الحارق للدهون على الكسكس الجزائري، ما فينا نقوم عن السفرة بدون ما نجرب تشكيلة الحلويات الطيبة بالزاف، ولا نهضم كل هالاكل نهيناها بالشاي الصحراوي ويعيشكم بالزاف. شفتوا اول فيديو وتاني فيديو، انا رح لكم شو يلي صار بالحرف الواحد ليش تصور الفيديو الثاني. من بعد ما تحقق مشاهدات كتير عالية وبفترة زمنية كتير قصيرة على المطبخ المغربي، اجوا جماعة الجزائر يلي بيحبوا الفتنة، يلي بدهم ياخدوا الشعب على صفيح ساخن على موقع تاني، اجوا لعند هدول الشباب قالوا لهم ممكن تروحوا تصوروا بنفس المطعم وبنفس ال location ان هذا المطعم هو جزائري، وتقول انه كل العادات والتقاليد وتسمينا الاكلات ان هي اكلات جزائرية. بدكم مال؟ تفضلوا مال. فلذلك هن راحوا على المطعم وحاولوا يقعدوا بنفس الطاولة حتى ياخذوا نفس ال location، نفس القعدة كلياتها ان هذا المطعم جزائري. انا بدي اقول اول شيء هدول الشباب ما بيمثلوا غير نفسهم، ما بيمثلوا سوريا نهائيا ابدا. فلذلك انا انحطيت بموقف محرج، بموقف لا احسد عليه. لكن كل واحد، كل عنزة معلقة من كرعوبة، كل إنسان بيمثل نفسه، لكن إذا كان جيد بيمثل نفسه وبلده، وبلده بتفتخر فيه. فلذلك الحمد لله رب العالمين أنا بمثل نفسي وبمثل بلدي كمان، لكن هدول لا حول ولا قوة إلا بالله. لكن إذا أنتم كان عندكم ذرة من الرجولة بتفرجونا معالم المطعم، روح صورنا بنفس ال location، فرجينا المطعم إنه هو جزائري، لأنه محطوط الراية المغربية جوا المطعم المغربي، محطوط كل الطقوس المغربية بنفس المطعم يلي انتم صورتوا فيه. انا هون ما وقفت الحقيقة وما انتهيت. عتيق بن شيقر الاعلامي المخضرم المغربي حاليا هو بالمانيا. انا طلبت من الاستاذ عتيق، قلت له ممكن تروح تصور لي بنفس المطعم وتعمل لي استجواب مع صاحب المطعم؟ قال لي تكرم عينك. فلذلك انا هون انتهى كلامي، رح خليكم مع لقاء حصري مع الاستاذ عتيق بن شيقر ومع صاحب المطعم، شو يلي صار بالتفاصيل المملة. لا تواخذونا. سي رضا، شنو وقع في هاد البلبلة اللي حاصله؟ بالباله باش بالباله. واحد النهار جاو عندي واحد ثلاثة ديال الشبان من اصل سوري، لان السيدة اللي خدامه معايا هي اللي سرباتهم في الطبله. دخلوا في النهار اللي كان لعب المغرب ضد البرتغال، وما تفاجئوا ان المطعم كان خاوي. سولها قال لها المطعم خاوي؟ قالت له لا، راه عندنا واحد القاعة كندوزو فيها الماتش ديال الكره، وراه كاينين تقريبا 100 الناس كيتفرجوا تما. وجاو كلاو وقال له واش يمكننا نصوروا؟ حنايا كنعرفوا نوعية المطبخ، هذا المطبخ لبناني سوري عراقي، هذه حنايا جينا دابا عندكم مغربي وبغينا نصوروا هنايا. OK ماشي مشكل. صوروا وكلاو وحطوا الفيديو على اساس مطعم مغربي، اكل مغربي. ما جبدوش السمية ديال المطعم، ما جبدوش l'adresse والو. قالوا حنايا دابا موجودين في مطعم مغربي بمناسبة ان المغرب تاهل نصف النهايه، جينا بغينا ناكلوا مغربي. وعرفوا بواحد الطريقة ايجابية الطبخ ديال المغرب، وخلصوا سميتو la recette ديالهم، كلشي عادي. ومشاو. موراها واحد 3 ديال السيمانات جاو رجعوا. كانت واحد السيدة واحدة اخرى خدامه معايا، بغاو يجلسوا، هما جاو جوج، بغاو يجلسوا نفس الناس، بغاو يجلسوا في نفس الطبلة اللي جلسوا فيها المرة الاولى، وهي الطبلة ديال 4 الناس. لان المرة الاولى جاو ب4، هذه المرة جاو بجوج. قلت لهم لا، ما يمكنش تجلسوا في هذه الطبلة ديال 4 الناس، جلسوا في طبله صغيرة. يعني هما الحوا واصروا انهم يجلسوا في ديك البلاصة. ولا حنايا راه غادي ندومونديو الماكله، حنا كنصوروا تنديروا فيديوهات على الطبخ وهذه وهذه، راه بغينا، راه فايتين جينا عندكم هذه، ماشي مشكل. جلسوا دومونداو كلاو كلشي مزيان، خلصوا عاوتاني مشاو في حالهم. بعدها انا كنتفاجئ واحد الاسبوع هو انه حط هذا الفيديو في تيك توك. الفيديو الاولى خدات مليون ديال المشاهده، هذا الفيديو حطها عاوتاني في تيك توك، نفس المكان، نفس السيد اللي كيصور، قال لك اكل جزائري، تكتوكه جزائرية، سميتو كسكس جزائري والمرقاج جزائري، والحلوه اللي صوبت لي الوالدة في المغرب في قنيطره وصيفطتها لي بال transport، قال لك حلوة جزائريه. اتاي. والشاي، الشاي المغربي هو سماه شاي صحراوي. يعني كل شيء نسبه للجزائر. انا حياتي وعمري حاطها في هذا ال restaurant، نخدم يوميا في هذا ال restaurant، كل شيء جبته من المغرب، خسرنا عليه الفلوس. في الاخر يجي وينسب هذا الشيء كلشي للجزائر، هذا الشيء ماشي معقول. ما عرفتش شنو، علاش باغيين يوصلوا هاد الناس، شنو هو الهدف ديالهم، علاش كيدير هذا الشيء كامل. العالم كامل كيعرف راه الكسكسو والطاجين راه مغربي، راه اتاي في البراد مغربي. ما فهمتش حتى لين غادي هذا الشيء، ما فهمتش. معلوم هذه سوء نيه، هذه سوء نيه 100%، لان اللافتة اللي محطوطة على خارج المطعم فيها 2 متر، 2 المترو على 40 سنتيم، فيها spécialité marocaine كبيرة. هذه déjà انايا ما عطاو ما رخصتها لي مدينة اخن حتى تناقشت معاهم بزاف عليها. مطعم مغربي مكتوبة بالالمانيه برا، الراية المغربية. هو كان جالس تما 2 ديال المترو كاينه الراية المغربية، كان جالس في القنت وهنايا 2 المترو الراية المغربية. عندنا في المدخل الاخر تصويره ديال سيدنا محمد السادس معلقه، لاننا حاولت نحافظ على ديك التراث اللي في المغرب. اي حانوت دخلتي ليه في المغرب، دخلتي عند جزار، عند خضار، عند خياط، عند cycliste، فيما دخلتي كاينه تصويره سيدنا معلقه. هذاك الشيء اللي قلت انايا هذاك الشيء غادي نجيبو لهنايا، ومعلقة التصويره ديال محمد السادس معلقه عندنا هنايا في المطعم. ويجي هو في الاخر وينسب هذا الشيء كامل للجزائر. الاكل كاع ديك التعب ديال الوالدة فاش علمتني نطيب، والتعب ديالي انايا يوميا وانايا في هاد المطعم 14 ساعة كنوقف فيه، باش هو يجي وينسبو. هذه سوء نيه 100%، وباغيين يخسروا بالتراث المغربي. ولكن فين غيوصلوهم هذا الشيء؟ راه ما غيوصلوهم فيه، لان في نهاية الامر راه كيضحكوا عليهم الناس الاخرين. لان الناس الاخرين راه دابا موجود الانترنت، الناس ما تقدرش تكذب على الناس، الناس تيفتحوا الانترنت كيعرفوا كلشي شنو كاين. يعني انت غادي تقول لهم هذا الشيء ينتمي الى دولة معينة وهي كينتمي الى المغرب، راه تتحشم غير انت راسك، كتضحك في كير الناس. وفي نظرك شنو فين المشكل اللي كان تسمى بانه مطعم جزائري؟ فين كتحس بالانزعاج؟ تنحس بالانزعاج هو انني انا ماشي جزائري، انا مغربي. وتولدت في القنيطره وتربيت في القنيطره، والوالد ديالي مدير مدرسه، والوالدة ديالي كان سميتو خياطة، انا تربيت في المغرب، تربيت في قنيطره، ماشي في وهران ولا في عنابه ولا شي. قنيطره، الرباط، الدار البيضاء. تتزعجني، الا قال لي شي واحد كتزعجني.